الاخوان الاخوات، صباح الخير عليكم. كنتواجدوا الان في Belfry Shop. هذا واحد المركز ديال التسوق. غنوريكم ها اليد العاملة فين وصلت هنايا، يعني الخصاص في اليد العامله. هذه هي security department. خاصهم سيدي خدام ديال security، تخدم security guard. هذه full time، يعني غتخدم دوام النهار كامل full time. بشحال الساعه؟ 11.45 per hour. عندك 48 ساعة per week، 48 ساعة في الاسبوع. week rolling rota، maximum 5 days week. هادي كيديروا لك الروتا، يعني كتخدم نتايا بداك استعمال الزمان 9 ال weeks rolling rota، maximum 5 days week، يعني 5 ايام في السيمانه. خصك هاد الشهادة ديال SIA license. هادي كدار في سيمانه، في اسبوع. uniform، تلبس واحد البدله. full training provided، يعني تكون مدوز training، عارف هادشي هذا. overtime، يعني overtime ممكن تخدم اكثر من 48 ساعه. discount، employee discount scheme for non هادي lot of، يعني كدير shopping عندهم في كاين ال discount، كيعطيوك تخفيض. عندك free parking، تقدر تكون عندك free parking، يعني الطوموبيل ديالك تباركيها for free. وهذا ال CV اللي عندهم هنايا. يعني الناس ما جبرتش اليد العاملة من بعد الخروج من البريكسيت. ملي خرجوا من البريكسيت اليد العاملة ولات قليله هنايا. اذا 11.45 security guard، الشهادة هذيك اللي كتجيب SIA كتجيبها في 1 week ديال ال training. كتمشي كتقرا عليها وكتجيبها. هادو كنسموهم حنا الناس ديال ال security. 11.45 تقريبا، 11.45 الى ضربناها 12.5، صبروا عليا واحد الدقيقة. 11.45، 11.45، في 12.5، 11.45 في 12.5، عندك 143 درهم في الساعة. في 143 درهم في الساعة في 48، عندك 6440 درهم في الأسبوع. يعني تخدم 48 ساعة عندك 6000 درهم في السيمانة. شنو اللي هنا غالي؟ كاين اللي غالي هنا في ال UK ولا في المدن اللي قريبه لندن ولا في لندن هو الكرا، هو المشكل ديال الكرا، هذا هو اللي غالي. يعني تقدر هاد 600، 6000 درهم تقدر تخلص بها الكرا، والشيء الاخر تقدر دير شوية ديال ال saving، يعني دير شوية ديال الادخار وتخرج لا يبقى لك باش تاكل وشي حاجة بحال هكا تقدر. يعني هذه ال security guard الناس كتخدم ب 6400، يعني 6500 درهم في السيمانه، 6500 تقريبا واحد 2 ملايين وزيادة في الشهر. اذا الاخوان تحياتي للجميع.